ويلكم باك تو ماي شانل. وللناس الجداد اهلا وسهلا فيكم. ما تنسوا تشتركوا باليوتيوب شانل عشان توصلكم اجدد الفيديوهات وتستفيدوا اكثر. كثير بنسمع عن موضوع الحرق، وانا جسمي بحرق كفايه او ما بحرق كفايه، او جسمي انا خلص بطل يحرق او الحرق عنده صفر، لاني طول عمري بعمل دايتس وبطل جسمي يحرق زي زمان. فالسؤال اللي كثير عم ننسأله، هل فعلا اذا احنا اكلنا اكل كثير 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 قليل، هل هذا بدخلنا بستارفيشن مود وبصير في عنا تجويع للجسم وبقتل الحرق تبعنا ولا لا؟ هذا سؤال كتير مهم، لأنه كتير في له عوامل وبنفس الوقت فيه إشي صحيح وفيه إشي مش صحيح أبدا. فرح أحكي عن الموضوع من ناحيتين أساسيتين. الناحية الأولى اللي هي physiological aspect اللي هو الناحية الفسيولوجية، والثاني إشي اللي هي أهم اللي هي الناحية النفسية والسلوكية. من الناحية الفسيولوجية، هل إحنا فعلا إذا أكلنا كتير دايت كالوري ديفيسيت وفيه فرق بالسعرات الحرارية كتير عالي لمدة معينة طويلة، هل ممكن فعلا يأثر على الحرق تبعنا؟ الجواب نعم. إذا إحنا مارسنا هذا البرنامج لمدة جدا طويلة، اللي بفرق العامل الأساسي اللي هي المدة. إذا أنا فعلا مارسته على مدة كتير طويلة وضليتني حارمة حالي لفترة كتير طويلة، نعم بيأثر على الحرق. بس الناس بتفكر إنه يدخلوا بستارفيشن مود، الموضوع التجويع هو كتير سهل. أغلبيتنا ما بنوصل لستارفيشن مود. يعني كتير في ناس بيجوا بيحكوا إنه أنا اليوم مثلا ما أكلت كفاية أو كالوري تبعوني كان قليلة، فأنا بخاف إني ما آكل لهالدرجة، فهي هذا الحالة حتدخلني بستارفيشن فحبطل جسمي يحرق. دخول بالستارفيشن مود مش إشي سهل زي ما احنا بنتوقعه. الناس اللي بيدخلوا بالستارفيشن مود هدول ليترلي ما باكلوا غير كميات جدا قليله، وبيكون عندهم علاقه غير صحيه بالاكل، والبيئه ما بتكون صحيه اصلا اللي حواليهم. فما تفكروا انه بكل سهوله احنا ممكن ندخل بالستارفيشن مود، ولكن اذا كانت فتره كثير طويله، وهلا رح اعطيكم امثله امتى بتصير هذا الموضوع، بياثر سلبا على الحرق تبعنا، لانه بيصير في عندنا بوتنشل انه احنا نخسر العضل اكثر، وثانيا بيسقط شعرنا كثير. هدول من السايد افكتس تبعون انه نمشي على فيري لو كالوري دايت او فرق بالسعرات الحراريه كثير عالي لمده طويله. والشيء الثالث والمهم كثير اللي انا كثير عم بشوفه عند السيدات وعند البنات، انهم بيفقدوا الدوره الشهريه. والمشكله لما يوصل هذا الموضوع لفتره كثير طويله، بيكون كثير صعب اصلا وممكن ما ترجع لهم دوره شهريه بحياتهم. فهذا الشيء كثير لازم انا اركز على الموضوع. بيجوني كثير صبايا وبنات وستات بيكون في عندهم جول مؤقت، انه انا عندي شهرين او عندي 3 اشهر عندي مثلا كومبيتيشن او عندي عرس او بدي اسافر مكان او عندي هدف معين ليوم معين او لشيء معين لازم اوصله، فبصيروا يجبروا حالهم يدخلوا بكالوري ديفيسيت كثير قوي. فهذا بيعطيهم السايد افكتس على اللونج تيرم. بس زي ما حكيت، الدخول بهاي المجاعه مش إشي سهل ومش إشي كلياتنا احنا بنسويه. البيئه اللي حواليهم بتكون غير سليمه، وفكرتهم وعلاقتهم بالاكل بتكون مش صح. الاشخاص اللي بتاثروا بالكالوريك ديفيسيت اكثر، هل هم الاشخاص اللي عندهم زياده بالوزن، يعني وزنهم 100 110 90، ولا الناس اللي بيكونوا عندهم وزن قليل هم اوتوماتيكلي في عندهم عضلات منيحه وبيكونوا شوي لين؟ الاشخاص اللي عندهم وزن عالي بتحملوا كالوري ديفيسيت اعلى. ليش؟ لانه جسمهم في عندهم لسه كثير دهون، كثير عندهم وزن بيقدروا يخسروه، فبيقدروا يتحملوا على مدى اطول دايت فرق سعرات حراريه تبعته اعلى، وما بعطيهم سايد افكتس ولا اثار جانبيه زي الاشخاص اللي اوتوماتيكلي عندهم وزن اقل وعندهم نسبه عضلات اكثر. الناس عندهم نسبه عضلات اكثر اذا مشوا على دايت كثير اجريسيف وعلى مدة طويلة ممكن كتير يأثر على الشعر. زي ما حكيت بيفقدوا كتير من العضلات، وبنفس الوقت للستات ممكن يفقدوا الدورة الشهرية. أما إذا كان إشي مؤقت، الإشي اللي بدي أرجع أحكي لكم إياه، الكالوريك ديفيسيت اللي إحنا أغلبية الناس اللي عشان تقدر تنزل وزنها لازم تمشي شو ما كان البلان والدايت اللي هم قرروا إن هم يشتغلوا عليه، الأساس تبعه كالوريك ديفيسيت، يعني فرق بالسعرات الحرارية. يعني very simply put، أنا آكل أقل من ما بحرق، معناته اكيد رح ينزل وزني شو ما كان البلان والدايت اللي قررتوا تتوزنوا، شو ما كان الدايت اللي قررتوا تستعملوه. اما بالنسبه للشيء يكون فيري اجريسيف على مده كثير طويله، هذا هو الشيء المضر. زي العكس، اذا احنا مشيت على كالوري سيربلس، يعني اذا مشيت على دايت سعرات حراريه عاليه، اكيد حيعطيني سايد افكتس بالمستقبل. وتمشي على كالوري ديفيسيت كثير واطي لمده كثير طويله، اكيد رح يعطيني سايد افكتس. فشو هو الحل؟ دائما الحل التوازن والاعتدال. يعني يكون البروجرس والتقدم تبعنا لازم يكون ستدي وسلو. ما تروحوا للإشي الكويك فيكست، ما تروحوا للإشي اللي كتير سريع، ما تروحوا لكل الكليمز. لو شو ما الناس صورت لكم انه هذا الإشي سحر وهذا الإشي معجزة وهذا الإشي بخلصه بشهر، وبشوف ناس على السوشيال ميديا بخلصوا 10 كيلو بالشهر او 10 كيلو بالشهرين، بنسمع عنهم هدول بس مش شرط يكونوا موجودين. والإشي الثاني بنسمع عنهم بس مش شرط يكون هذا الإشي الصحي. ودائما تذكروا إذا الإشي كان
مستمر لفترة أطول وكان ستدي وكان مستويات قليل وكان متوازن، هذا الشيء رح يضل معاكم على اللونج تيرم، مش الشيء اللي بسرعة بدي أخلصه علشان تو ميت ا جول معين. وهذا بنقلنا للنقطة الثانية اللي هي سايكولوجيكال والبيهيفيرال، اللي هي الشيء العامل النفسي العامل السلوكي. وهذا اللي بشوفه كل يوم. عندي الشهر الجاي عرس، عندي الشهر الجاي حفلة، عندي كومبيتيشن أو اشتراك مسابقة، أي شيء عندي إياه الشهر الجاي، فبكونوا حاطين بس الجول معين براسهم، فبيجبروا حالهم، بيجبروا جسمهم إنه يدخلوا بكالوريك ديفيسيت كتير قوي. هذا الكالوريك ديفيسيت شو بيصير؟ بغير بتركيبة دماغنا، بصير دماغنا يجبر حاله إنه هو علاقته بتصير مع الأكل مش متوازنة، وبصير يجبر حاله انه ما عنده علاقة حتى بالشبع متوازنة. فلما يصير على اللونج تيرم انا دائما عندي عدم شعور بالشبع، هذا بخلق غصبا عنا وانس هاي الكومبيتيشن وانس هذا الوقت اللي احنا وصلنا له اتس اوفر، بصير عندنا بنج ايتينج غصبا عنا، بصير ناكل كميات من الاكل كثير كبيره. فكل الناس اللي بيمشوا على كالوريك ديفيسيت لمده كثير قصيره وكثير قويه وقاسيه عليهم بيرجعوا تو بنج ايت، بيرجعوا باكلوا اكثر، بيرجعوا بزيد وزنهم اضعاف من لو انهم ما عملوا هذا الدايت ان ذا فيرست بليس. فبرجع بحكي العامل النفسي كتير أهم من العامل الفسيولوجي، لأنه هم مربوطين ببعض مزبوط، بس العامل النفسي هو الأهم. ما تحطوا short term goals، ما تحطوا إشي قصير المدى، حطوا دائما إشي طويل المدى. إشي قصير رح يغير من تركيبة دماغكم، وحيصير دماغكم غصبا عنه يطلب أكل زيادة لأنه صارت العلاقة غير متساوية، هذا أولا. وثانيا حيصير دماغنا لأنه نحط بحالة من التجويع لمدة كتير طويلة، حيطلب غصبا عنا كلياتنا كمية من الأكل كتير كبيرة. نرجع نحكي الحل، التوازن، استمرارية. حطوا البروجرس، it's always about progress مش perfection. مش ضروري الاشي يكون perfect، لازم الاشي يكون تحسوا اشياء ملموسة على مدة طويلة، لو كانت بسيطة لو كانت صغيرة، على المدى الطويل هي اللي بتضلها معكم. بليز شاركوني بالكومنتس تبعونكم، ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل وتابعوني بالفيديو الجاي.